الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين في السالفين الخالفين إلى يوم الدين. النهارده يا جماعة عايزين ندعي للناس اللي هو بحادثة القطر دي، ربنا يرحم موتاهم ويشفي مرضى الحادثة كلها يا رب العالمين، ويشفي مرضى الناس كلها. ربنا يصلح حالنا وحالكم، كل عام وانتم بخير. ده مين ده؟ يا مصطفى يا عم انت، ربنا يهديك والله العظيم. الاخ محمد جمال، ازيك يا عم صباح محمد؟ الفل، احلى صباح على احلى عم ابراهيم في الدنيا. يا ريت تتابعوه لايكات يا جدعان، الراجل ده غلبان وربنا يصلح حاله يا رب. عايزينه نجم جديد كده في اليوتيوب يعني. حبيبي عايزين ندعي للناس اللي ماتت في القطر، ربنا ده يرحمهم. من بلدي، من عندي يا عم ابراهيم. يا جماعه محمد جمال من سوهاج. منين من سوهاج؟ بليانة. من بليانه، احسن ناس. الله يخليك يا باشا. عايزينك تدعي بقى لقرايبك ربنا واهل سوهاج. يرحمهم، ربنا يرحمهم ويقوم المصابين بالسلامة كده يا رب. اللهم امين، يا رب. ويشفي كل مريض امين يا رب. ويغفر لهم ويرحمهم الناس اللي ماتوا، امين يا رب. ويرحمنا احنا كمان معاهم، امين يا رب. ويرحمنا ويصلح حالنا وحالهم. امين يا رب، ويبعد عننا على نوف. لا جديده دي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.